مرحبا بكم في بليزير كويزين. مرحبا بكم في فيديو جديد ووصفه جديده. نتمنى ان شاء الله يلقاوكم بصحه جيده. بالنسبه للفيديو اللي سبق كنا وجدنا السيريلاك بطريقتي الخاصه، زوين بزاف، كتبدل شويه على الطريقه المعتاده. بالنسبه للوصفه ديالي ما شاء الله تكون عباره عن بسطله ديال الدجاج على حقه غادي وطريقها نحتاجو بمقادير اللي شويه سهله. ديال الابزار جوج دابا وشويه ديال المقادير، غادي نحتاجو الملحه، شويه ديال الابزار، غادي غنحتاجو نحتاجو شويه ديال الملحه، الخرقوم غنحتاجو شويه ديال والسكينجبير، الخرقوم غادي وسكينجبير، نحتاجو غادي نحتاجو شويه ديال القرفه، غادي نحتاجو وغادي 4 ديال نحتاجو المعالق كبار ديال المعدنوس، ديال المعدنوس، 10 ديال البيضات، غادي نحتاجو 10 كاس ديال البيضات، زيت غنحتاجو الزيتون، كاس لاروب ديال زيت العنبه، وعندنا عفوا ديال زيت السكر الزيتون، وكاس ديال العنبه. غنحتاجو والبصله السكر على حسب القياس اللي بغيتو، وعندي هنايا واحد الكميه اللي تقريبا كيلو لاروب ديال البصله، غادي نزيدو فيها حتى الكيلو. غادي ناخدو اول حاجه العطريه اولا التوابل اللي غادي نديروهم في كوكوط مباشره، يعني بلا ما نحتاجو نخلطو في حاجه اخرى عاد ديرو مباشره في كوكوط نشرملو فيها. درت فيها العطريه ديالي كامله. غادي نزيد المعدنوس حتى هو، غادي نزيدو زيته. قبل ما نزيدو الزيت غادي نخليوه حتى الاخر. فالزيت ما غاديش نزيدو دابا حتى الاخر لان غادي يمنع باش التشرميله تدخل للدجاج كامل. حنا خصنا الدجاج يتشرمل مزيان. غادي ناخدو شويه الماء، غادي نزيدو الماء، عندي قياس زلافه تقريبا. غادي نخلط العطريه ديالي مزيان وغادي نبقى نخشي فيها الدجاج ونشرملو مزيان، نلبسو مزيان بالتوابل. غادي نبقى ناخد في الدجاج ديالي بحال هكا، وريني بحال هكا كما كتشوفوا كنخشي الدجاج في العطريه عادي هكا، وكنتاكد بانه تلبس مزيان. الا بغيتو كاع تجرحوا الدجاج مثلا وتصايبوا وتشرملوه صافي. صافي. غادي نستمر بحال هكا تنكمل الدجاج ديالي كامل. بغيتو تخليوه مثلا ليله كامله شرملوه وخليوه ليله كامله باش يشرب مزيان. فانا صراحه درته مباشره، فكما قلت لكم انا فتحته فتحه ودرت كندخل ليها التشرميله مزيان. وما نساوش داك العنيق حتى هو نديروه. هيا كما شفتوا الفتحه عاديه وخشيت الشرموله هكا. صافي هكذا كنكونو شرملنا الدجاج ديالنا. صافي من بعد ما شرملت مزيان الدجاج ديالي غادي نزيد له الماء كويس، وغادي نزيد له زيت الزيتون. ممكن ديروا زيت نباتيه بوحده، فانا كنطيب اغلبيه بزيت الزيتون. وغادي نزيدوا البصيله، فالبصله كثروا منها لان باش ما كتجيش البصله ديالنا ناشفه وشاحته. صافي غادي نخلط عاوتاني مزيان. صافي غادي نبقى نخلط مزيان بحال هكا. من بعد غادي نديرها تشحر واحد شويه، واحد 10 دقائق مور ما يسخن، ما تبدا تسخن. صافي من بعد غادي نزيد ليها الماء القياس اللي غطي ليا الدجاج هكا باش طيب مزيان، لان خصها تشد مزيان والدجاج يتفرت ليا باش يجي لي سهل ويكون مزيان.
ممكن عاوتاني تزيدوا الماء مباشره على حسب الاختيار ديال كل واحد وطريقه كل واحد. صافي هنا من بعد ما طاب ليا الدجاج كما غادي تشوفوا طاب ليا مزيان، خليته طاب على خاطرو. صافي تا ولا اللحم كيطيح على العظم. صافي هكا كنحطوه في شبيكه اولا صفايه اللي بغيتو. فكما كتشوفوا العظم كيفلت دغيا من اللحيمه. صافي غادي نحطو على جنب، نخليه يبرد مزيان باش ما يجينيش صعيب في التقطاع. ودابا من بعد ما برد ليا الدجاج وحيدت العظم على اللحم يعني فرزته مزيان، صافي دابا غادي نبدا نقطع. ممكن تفرزوه بيديكم عادي بالطريقه العاديه اللي ممكن تقطعوا بالموس. انا قلت نقطعوا بالموس باش يكونوا طريقتهم متساويين وما يجيش ما يعذبش في الماكله. صافي غادي نستمر بحال هكا، غادي نقطع الدجاج ديالي مزيان كامل كما كتشوفوا قطعه اللي صغيره. ساعات ندوز لكم الفيديو ان شاء الله. ضحتي من الحين ديالها ضحتي شي طريق بغيتي نكثر عطيها واش تبغي الفيديو خدامه ما كنت غادي لويزا صافي من بعد ما قطعت الدجاج ديالي دابا غادي ندوزو نكملو التغميره ولا السيره ديالنا. غادي نزيد ليها شويه ديال السكر، غادي نخلطو مزيان على ما يذوب ويتحك الماء ويرجع ينشف داك الماء. من بعد غادي نزيدو البيض. صافي هنايا بقيت مقابلاها وكنحركو لانها باش ما تسخيناش من تحت وتحرق. صافي نبقاو كنقلبو. دابا غادي نزيد البيض، غادي نبقى نزيد 4 ب4 ولا اللي بغيتو على حساب. المهم انا زدت 4 الاولين وكملت من بعد. صافي كنبداو نخلطوا شي حاجه بحال هكا كما غادي تشوفوا معايا. ما غاديش نخلط بسرعه ولا بعنف، غادي نخلط غير بشويه، نخشي بحال كنحاول نخشي البيض من التحت باش
باش يطيب وفي نفس الوقت ما يتعجنش، يعني ما يجيناش معجن هكا وداكشي يجي خايب. دونك نحاولوا غير ندخلو هكا البيض بشويه بشويه بشويه. صافي من بعد دابا غادي نزيد نكمل البيض الباقي بنفس الطريقه ديال الاول. صافي دابا من بعد ما درت البيض كامل 10 تقدروا ديروا حتى اكثر على حسب اللي بغيتو نتوما، ولكن 10 كتجي مزيان، يعني ما يكونش عاوتاني كثير ويجي المذاق ديال البيض هو اللي باين حتى. صافي دابا كنبقى غير كنقلب فيها غير بشويه كما كتشوفوا باش ما تحرقليش من التحت، وفي نفس الوقت الماء ينشف مزيان، يعني ما يبقاش عندي فيها الماء كاع. صافي هنا كما كتشوفوا ما بقاش الماء، التغميره ديالي والبيض اولا هكا نشفات مزيان. صافي كنديرها تقطر مزيان باش تجيني ناشفه وفي نفس الوقت ما تعجنيش الورقه من التحت. دابا غادي نخلط الدجاج مع هاد التغميره. فباش ما تجينيش العمليه صعيبه درت الجزء الاول عاد درت الجزء الثاني، ممكن تخيل تخلطوا في دقه على حسب وحده علاش كيقد. واش جيتي فكما كنقول لكم دائما انا كنعطي فقط غير الفكره، وكل واحد والطريقه ديالو، كل واحد والابداع ديالو. بالنسبه للقرفه فانا زدتو دابا ما دزتهاش فاش كانت المرقه كتشحر، لان كتعطي واحد اللون كحل وما كتعجبنيش المذاق ديالها فاش كطيب. دونك انا بغيتها هكا تبقى نحس بالمذاق ديالها وفي نفس الوقت ما تبدليش اللون ديال البسطيله، يعني باش ما تكحلهاش. دونك من الاحسن ديروا هاد الطريقه الا بغيتو، فراه كتجي زوينه كتعطي البنه وفي نفس الوقت ما كيتبدلش اللون. صافي كنبقى كنخلط مزيان. صافي دابا خديت اللوز سلقته وفركته مزيان، نقيته خليته ليله كامله نشف مزيان. وعندي شويه ديال القرفه اللي غادي نطحنها معاه، وعندي سكر سنيده. غادي ناخذ زويته اللي غادي تكون بارده كما كتشوفوا مباشره نخويها قدامكم بارده. غادي نزيد عليها اللوز مباشره وغنديرهم فوق البوطه ونقص عليهم باش يطيبوا في نفس الوقت. الزيت كتقلى واللوز كيدخل له الطياب كما قلت لكم، باش ما الطريقه اللي مولفين ديما كنقليو بها اللوز، لان الا كان الزيت سخونه ودرنا فيها اللوز فاللوز كيتحمر وكيتكرمل من برا، ولكن من الداخل مازال طري، يعني ما غاديش يجينا مزوين. حنا خصنا يكونوا كامل مقرمش كما شفتوا. دابا انا كنصايبو بحال هكا، يعني الا درت الزيت سخون ما غاديش يجي زوين، غادي تحرق. صافي من بعد كنديرو كما شفتوا فوق البوطه، كنبقى نقلبو بحال هكا باش من جهه ويبقى من جهه. دابا غادي ناخذ شبيته وغندير فيها البابي باش يشرب ليا الزيت، وغنكمل التطياب ديال اللوز عادي. صافي هنا من بعد ما قليت اللوز وخليته برد واحد شويه، غادي ناخذ طحانه وغادي ندير واحد الكميه ديال اللوز وغنزيد عليها شويه ديال السكر وشويه ديال القرفه وغادي نطحنها. فهاد الدرجه ديال الطحين حتى هي كتبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. فانا كيعجبني شويه تكون ليه
هكا باين. ممكن تزيدوا طحنوه. انا من بعد هادشي اللي وريتكم دابا الطحين اللي وريتكم راني زدت مازال طحنته من بعد غير باش ما نطولش عليكم الفيديو. غادي نزيد نستمر بنفس الشكل، غندير شويه ديال اللوز، شويه ديال القرفه، شويه ديال السكر ونطحن. نفس الشيء بالنسبه للباقي. فكيكون هذا هو الشكل ديال اللوز من بعد ما طحنته الطحنه الاولى. صافي دابا غادي ندوزو للمونطاج ديال البسطيله. خديت لاطه اللي غادي ندخلها للفران اللي غنمونطي فيها البسطيله ديالي. دهنتها بالزبده، ندهنوها مزيان باش ما تلصق ليناش البسطيله. غادي ناخذ الورقه ديال البسطيله ديالنا، غادي ندير الورقه الاولى الوسط هكا، وغادي ندير 4 ولا 3 على حسب القياس اللي ديال اللاطه ديالكم، على حسب القياس ديال البسطيله ديال الورقه ديال البسطيله اللي عندكم. وقبل غادي نرش سنيده. علاش؟ باش تعطيني القرمشه، وفي نفس الوقت حتى الا ما تقرمشاتش العجينه عفوا الورقه ديال البسطيله ما تجيناش هاريه، يعني تخليها تشاد راسها شويه. بعد غادي نزيد شويه ديال الزبيده باش تفتيها. صافي كنزيد كما قلت لكم الجناب، ندورها على 4 باش يجي لي تقريبا هكا ربع ديال الورقه برا ربع لداخل تقريبا، يعني كاين اكثر ولكن المهم انا كنشرح لكم لان في الفيديو شويه تقسم ليا ماشي مشكل. بغيتي انا ما باش ما تغليش غلط براسك، ما عرفتش فين كنتي. صافي دابا كما شفتوا قديت الورقه الاولى، غادي ندهنها بالزيت. ضروري تدهنوا بالزيت عفوا بالزبيده دايبه. ودابا غادي نبدا ندير الحشوه. غادي نحاول نعمر الجناب باش ما تجينيش خاويه من الجناب. كما كتشوفوا غادي نحاول ندير الحشوه في الجناب. ولا تقدري تجي. صافي من بعد غادي نزيد عليها اللوز اللي طحنا من قبيله مع السكر والقرفه. ماشي خصني صافي غادي نقادو بحال هكا ونرجع نطوي البسطيله ديالي عادي. تسمى ديري مزيان. صافي دابا غادي نرجع كنقول كما قلت لكم غنرجع نسد البسطيله. صافي عادي جدا. فكنعاودو بنفس الطريقه باش درنا الورقه الاولى غادي نعاودو نفس الطريقه. دابا غادي ندير 3 ديال الورقات او 4 على حسب الحجم ديال البسطيله ديالكم. هكا كما كتشوفوا وحده لاصقه الطرف ديالها على الجزء على الورقه الاولى، وغادي نخشي داكشي اللي برا غادي نخشيه من التحت، يعني بحال غادي نلمطها من التحت وغادي ندخلها للفران عادي تحمر ليا واحد شويه.
من بعد غادي نزينها بالبيض ديال السمان. عندي هنايا اللوز اللي طحنته في الاول خليت منه واحد شويه، وعندي الورد البلدي والسكر كلاصي. فخديت الطبيسيل درتو الوسط. من بعد غادي ناخذ الناباج اللي غادي باش يلصق ليا داك اللوز. ممكن تستعملوا العسل اللي بغيتو، انا درت الناباج فقط. من بعد داك الطبسيل غادي نبدلو لان جاني القطر ديال اللوز كبير، وانا باقي خاصني ندير قطر ديال السكر كلاصي وعاد الوسط اللوز. دونك كبرت الطبسيل باش يجيني مزيان. القياس هو داك ديال التزيين. وكما كنقول لكم دائما وابدا، التزيين كيبقى على حسب الذوق وعلى حسب المتوفر وعلى حسب الابداع ديال كل واحد. ديك الساعات كيبقى الحريه، ابدعوا. فهنايا كما شفتوا بدلت الطبسيل. صافي دابا غادي ناخذ اللوز ديالي غادي ندردرو في الجناب مزيان. صافي كما شفتوا. من بعد غادي ناخذ نبدل الطبسيل. صافي غادي نحيد داك الطبسيل وغادي ناخذ طبسيل صغر اللي كنت دايره في الاول، وتا هو غادي ناخذ طبسيل اخر صغر منه لان جاني القطر عاوتاني صغير. المهم كما كنقول لكم ابدعوا ابدعوا ابدعوا. فانا هنا كما كتشوفوا خديت سكر كلاصي ودرتو في داك الجنيب الصغيور وجاني صغيور بزاف، غادي ما يجينيش المنظر زوين. دونك بدلته بالطبسيل ما صغر وزدت في الباقي سكر صغير كما غادي تشوفوا غيبان لكم كبير. وفي الوسط درت لوز كونكاسي. صافي هنا كنبقى لي شويه ديال اللوز دردرتو هكا على الوسط والجناب. من بعد غادي ناخذ الورد. الاحسن تقبلوا بلاصتو عاد ديروه. غادي ناخذ العود ديال البروشيط اولا الكوردون اولا اي حاجه، وغادي نتقبل الورقه وندير فيه الوريضه. غادي نستمر بحال هكا بشكل اللي مقاد. فإن كما شفتوا درت الفوق غندير اون باراليل معها بالتوازي معها لتحت بنفس الوقت. غنبقى ماشيه على حسب بحال قلتو الوحده، بحال قلتو 12 و6 و9 و3 ديال الساعه. ومن بعد غادي نزيد الجناب الاخرين هما الباقي. صافي من بعد خديت عود ديال السنان كما كتشوفوا قسمته على النص، وغادي نديرو في الجناب في الجهه اللي فيها اللوز كونكاسي. صافي غادي نكمل الدوره ديالي بحال هكا. وبقات لي الوسط جاني خاوي، فخديت وريضه والبيض
وغنديرهم في كوردون بجوج ونديرهم الوسط. صافي وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال البسطيله ديالي. نتمنى انها ان شاء الله تكون جاتكم سهله. اما بالنسبه للمذاق راه كيجي زوين. كنضمن لكم انكم تجربوها وتبلوها مزيان، يعني ديروا التوابل مزيان وغادي تجيكم زوينه بزاف وبصحه وراحه. نتمنى ان شاء الله كما قلت لكم تعجبكم الوصفه وتعجبكم الفيديو ديال اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. ما تنساوش تخليو لي كومونتير يكون زوين ولايك، علاش لا تبارطاجيو لا فيديو باش هكا يستافدوا زعما الناس كتار. وبصحه وراحه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديده، وشكرا.